بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لنفسي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك except Allah, the God of Jesus, the God of Moses, the God of Abraham, and the God of the last and final Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jazakumullah khair. We're about to make this happen. We're going to finish the Taraweeh and then a beautiful wind of dua. Please get in your minds right now. May Allah bless you. Let me try that again. Assalamu alaikum. Let me feel it like it's Ramadan. Assalamu alaikum. Remember something. We're trying our best, but the Gorilla Tape ain't sticking. We need your help, okay? There is a sister section that is blocked off from that caution tape. We're trying to pull it, but it ain't pulling. So what I need from you guys is the love and respect for our sisters to give them that space. So please make sure that the men are in the front of that caution tape and the women are in the back portion of that caution tape, so we maintain our sharia. Come. We have a special person, someone whose voice I want you to hear right now. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My brother. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Let's do that again. We need more energy. I know y'all fasting, but Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Hop in this one with me. حي على الصلاة. حي على الفلاح.要不要我擦吗？
Make sure that you're cleaning the bathroom yourself yourself. Okay? Hey, my boy. Enjoy it, enjoy it. الله أكبر الله أكبر يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. أكبر. الله الله أكبر.
الله الله أكبر